السلام عليكم، مرحبا بكم في شهيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نوجد معكم العصير ديال الحامض. عندي هنايا حامضه قطعتها طريفات صغار، وعندي النعناع، وريقه تاع النعناع، نص لتر ديال الماء، 4 معالق ديال السنيده. الحلاوة كتبقى على حساب كل واحد. كنطحن هذا العصير، بعد ما طحنته دابا غنصفيه. هاد العصير كيبغي يكون بارد. وكنقدموه بالصحة والراحة.